لا، بس ما يصير بالبوس تصورين. ها، بس احنا ما مصورين. هاي شو تسوي؟ لا. نسوي live. ما يخالف، سوي ببيتكم وبغرفتكم. احنا حرين. هسه حب الشارع شارع الله، شارعك قابل؟ احنا بالبوس. اي بالبوس، هاي اماكن الله ايش قدها. قومي قعدي هناك يا ما دادا. يعجبني اقعد هناك. او احنا ما يعجبنا عيني الا هنا. عندك مشكلة؟ ثاني شهطول. احترمي نفسك احسن لك. اي يلا okay. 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 احظ العراقيين اذا انتم محسوبين عليهم. اي يلا طاح قامت حظنا. زباله. على راسي. على راسك الزباله. محجبة وتلفظ هاي الالفاظ. اي خوش. غصبا ما عليك، ويا هيك الشغلات لازم واحد هيك يحكي. طبعا شوف، انت سبيتينا واحنا نقدر هسه نشتكي عليك. والله؟ اي. بس لانه عراقية، احنا ما نغلط على العراقيين، اشرف منك. احترمي نفسك ولا تقولين اشرف منك. هاي شبيها قبل؟ فهمتي لو لا؟ انا اشرف منك ومن عشيرتك. خوش. خوش، اني اشرف منك ومن عشيرتك كلهم. عمي سدي ال live. لا ما سدي ال live. سده. اي سديه. لا ما سده. ماكو. هسه انت مرة ايش قدك، ايش كبرك، عيب تحطين عقلك ويا بصال، والله فشله. وزع. صحيح. اي فشله، مرة ايش قدك، ايش كبرك، روحي. إي صحيح. حط بناتك، صحيح. بيتك، زوجك، كم شيء. صحيح، بس ما فشلة. تقولين شرف منك، فهمتي لو لا؟ اوقفك عند حدك ولا تمشي على حلقك. يا اذا انت مرة سويها، تعالي اضميني على حلقي، شوفوا وين لطمك. بعد شنو؟ ايش تردين؟ لو طمتك بعد شنو؟ انا عرفت وين لطمتك، يكفي الكلمة اللي قلتها. اشرف منك. بعصتك هاي الكلمة لان الصراحة. تأدبي تأدبي. Warte، lass einfach. خلاص، هاي الحلوة الخاطر حقكم ما حس.